نشوف السؤال ده مع بعضينا. بيقول in a clinical round while seeing an infant with congenital heart disease you have been asked by a medical student what is the most common type of congenital heart disease. الحقيقة in general most common type اللي بيتشاف اللي هو وسط دول، هو حاطط مجموعة هنا لكن هو أشهرهم الفنتريكولار septal A defect، هو أشهر حاجة بتتشاف. هو الموست common type of heart defects في الأطفال هو congenital VSD أو ventricular septal defects. في سؤال تاني هنا، يعني خلاصته ان واحد اتخبط on the side of the head with solid bar، اتخبط بسوليد بار، وده سؤال متكرر. وجاله بعدها severe headache and weakness في الليفت ارم، يعني جاله هيدك جامد جدا بعد التروما وبدا ويكنس في الليفت ارم. فايه اكتر احتمال يوضع؟ نمبر 1 ان التروما دي تسببت غالبا في هيماتوما بدات تضغط على البرين تيشو وتعمل له الويكنس ايه في الليفت ارم وتزود الانتراكرينيال بريشر وتعمل ايه الهيدك. ولكن اني نوع ايه من دول اكتر حاجه من تروما بالمنظر ده من بره هي الاكسترا ديورال ايه هيماتوما. هو دي اشهر حاجه، اكسترا ديورال هيموريج او هيماتوما حاصله، ودي لما نشوفها دي بتيجي تيبيكالي بعد سكال فراكشر او هيد تروما بعصايه او حاجه، ودي صورتها في السيتي سكان اهي. الاكستراديورال هيماتوما is a collection of blood that forms between the inner surface of the skull والاوتر لاير بتاعت ايه الديورا. ادي الانر بتاع السكال، وادي الايه الاوتر بتاعت الايه الديورا ماتر في المننجيز، وادي الايه اكسترا ديورال هيماتوما تبدا تضغط اهي على البرين، وانا جايب صورتها من الناحيه الثانيه. ادي اكزاكتلي بيبقى شكلها عامل بالمنظر دهوت كده اهوت الاكسترا ديورال ايه هيماتوما. فكونه بعد هيد تروما بالمنظر ده يجي له الويكنس هيدك ويكنس في الليفت سايد، ده تيبيكالي حاله ايه اكسترا ايه ديورال هيماتوما، زي ما شفنا ضغطه على البرين تيشو عامله الويكنس ومزوده الانتراكرينيال بريشر عامله له هيدك جامد قوي. Each of the following conditions is least associated with Helicobacter pylori. هو الحقيقه من وسط دول البيبتيك ألسر والمالت ليمفوما والجاسترواسوفيجيال ريفلكس والاتروفيك جاسترايتس جاستريك كارسينوما، كل دول باستثناء الحقيقه الجاسترواسوفيجيال ريفلكس، كل الاربعه الباقيين ريليتد للهيليكوباكتر بايلوري انفكشن. يعني هنا اهوت يمكن واحد يسالني ايه موضوع المالت ليمفوما دي عباره عن ميوكوزا اسوشيتد ليمفويد تيشو تيومرز، نوع من الليمفوما جاستريك ليمفوماز يعني او مالجنسي جاي من ميوكوزا اسوشيتد ليمفويد تيشو. هنا بيتقال فيها ايه دي؟ ان the chronicity of Helicobacter pylori infection is believed to be essential in the context of gastric malt lymphoma اللي هي ميوكوزا اسوشيتد ليمفويد تيشو وبتطلع من الاستومك. الهيليكوباكتر بايلوري eradication therapy is now considered the first therapeutic approach for low grade gastric multi lymphoma دهيت. هيليكوباكتر بايلوري eradication allows lymphoma regression، اسمعوا دي، في 60% ل 90% من الكيسز. يعني يمكن شيء عجيب ان حاله ليمفوما تتعالج وتخف بإراديكيشن للهيليكوباكتر بايلوري. في 60 ل 90% بيحصل ريجريشن للليمفوما اللي هي دي اللي هي المالت سيندروم او ليمفوما ميوكوزا اسوشيتد ليمفويد تيشو ليمفوما بسبب الهيليكوباكتر بايلوري. إراديكيشن للهيليكوباكتر كفيل بان هو يعالج 60 ل 90% من حالات ليمفوما جاستريك ليمفوما اللي بيتسبب فيها الهيليكوباكتر. فانا هنا لما برجع للسؤال والاقيهم كده بيبتيك ألسر طبعا بتلعب دور كبير هيليكوباكتر بايلوري، المالت ليمفوما ميكوزا اسوشيتد ليمفويد تيشو ليمفوما بتاع الجاستريك الاستومك طبعا بتلعب دور، اتروفيك جاسترايتس معروف هيليكوباكتر والجاستريك كارسينوما، لكن الحاجه اللي بعيده شويه عنها الجاسترو اسوفيجيال ايه ريفلكس ايه ديزيز. فدي بس ايه تذكره بالايه النوع اليونيك من الليمفوماز اللي بيتعالج بايه بإراديكيشن الهيليكوباكتر ايه بايلوري. سؤال ده لطيف. which one of the following statements is correct regarding the definition of neonatal deaths؟
هو النيونيتال ديسيس تيبيكالي بتحصل في اول ايه لو تفتكروا 28 داي، هو دي النيونيتال بيريود. فالاجابه هنا نيونيتال ديثز اوكير اونلي اب تو فيرست 28 days of life، هو دي الاجابه الايه الكوريكت. هو حاطط 21 و7 و72 و24، كل ده غلط. الوحيده اللي هي صح النيونيتال بيريود اللي هي اول 28 يوم معروفه دي عندنا. و كديفينيشن دايما حتى في الاستاتستكس في البابليك هيلث كان يقول لك النيونيتال ديث is defined as the death of a live-born infant regardless of gestational age at birth within the first 28 completed days of life. فهو رقم 28 ده هو اللي بيديفاين ايه النيونيتال بيريود، ولذا فالنيونيتال ديسز بتحصل في حدود الفيرست 28 days دول. هو دي الايه الكوريكت ستيتمنتس اللي هو عايزها، هو عاوز الايه الكوريكت في وسط ايه دول، اللي هي النيونيتال دي بتاعت 28 ايه يوم. In which of the following conditions the medical treatment of ectopic pregnancy is contraindicated؟ الحقيقه هو الاكتوبيك بريجننسي اشهر علاج ليها الحقيقه اللي هو الميثوتريكسات، هو ده اللي ايه يعني كميديكال تريتمنت. الحاله اللي بيبقى كونترا انديكيتد فيها ان يكون في فيتال هارت اكتيفيتي، فلان دي ما هتعمل مشاكل ضخمه جدا فبيستخدم وسائل اخرى. فالميديكال تريتمنت للايرلي كيسز اوف اكتوبيك بريجنسي فيري ايرلي قبل ما تبقى حاجه كبيره is typically using methotrexate intramuscular injection. ده بيستوب السيل جروس ويديزولف الاكزيستنج سيلز لو ده لحقتها ايه فيري ايرلي خلاص. لكن لو في fetal heartbeat may be first detected by vaginal ultrasound as early as من اسبوع 5.5 ل 6 weeks after gestation. في اللحظه دي لو لقينا fetal heartbeat ممنوع فيها خالص الميثوتريكسات، هيكمبليكيت بدرجه رهيبه. احنا عاوزين very early stage قبل ما ايه ما يحصل ايه complication للديث اوف بتاع التيشو ده ويحصل منه سايد افكتس ضخمه. ساعتها الجراحه هتبقى ايه يعني ان جنرال في حاله زي كده فيتال هارت اكتيفيتي موجوده واكتوبيك بريجننسي ساعتها تدخل جراحي. لكن كميثوتريكسات ما اقدرش اديه لو في فيتال هارت ساوندز لان كومبليكيشنز مرعبه هتبقى. فالميثوتريكسات in treating ectopic pregnancy is usually contraindicated in the presence of fetal heart activity. لكن لو detected very early اقدر ادي الميثوتريكسات، ده بيموت الخلايا الايرلي دي ويخليها تبقى ديزولفد، وقد يعالج موضوع الاكتوبيك بريجنانسي if it is discovered very early before الفيتال هارت اكتيفيتي تبان. فلو لحقناها ايرلي الميثوتريكسات انتراماسكولار ممكن يبقى من افضل ما يمكن، ولكن زي ما قلنا كونترا انديكيتد في مين؟ لو في presence of fetal heart activity. والى اللقاء مع الاسئله القادمه باذن الله.